كانت ليلى وكانت ديب، قصة قديمة وسحر عجيب. وكانت ليلى بنوتة لقاها نصيب، وكل الغابة عرفاها بتوب أحمر وقلب حليب. كانت ليلى وكانت ديب، وجدة ليلى بتعاني من الأمراض، وست عجوزة كالمعتاد ناقصها القوت، ومحتاجة دوا فعال لأوجاعها، وبينها وبين ولادها بلاد. تنادي محد يسمعها، بكت ليلى وقالت: جدتي الغالية، عشانك كل غالي رخيص، ومن يسمع نداكي في يوم وما يلبيش، هجيلك رغم ورداتي اللي ما تكفيش. ترد الروح في حدوتة بترويها دموع عينك، فتطرح حرف متكتف ما بيغنيش، وجرح قديم ولا مرة يزول ويطيب. وكانت ليلى بنوتة وكانت ديب، وتاهت ليلى في الغابة، معاها السلة قال يعني تكفي الرحلة وتوفي. أتاري السلة كان فيها أمل مربوط ببكرة التايه الغايب، وحبة توت، وحبة صبر متدايب، ولتر سكوت. لا كان في السلة سيف صايب ولا نبوت. سبقها الديب وعدى الستر والأبواب، وطال الجدة بالأنياب، وخد بيتها ونام الديب في فرشتها، وكتب الديب على بابها: هنا بيتي. وزعف الحي ده صيتي، يا ويله اللي يبص في عيني ويبحلق، ومين يقدر يحاسب مخلبي العاتي ويستجوبني ويحقق. وتصرخ ليلى وتنادي: يا خلف عار، يا خلف عار، ده لسه في مخلبه دمي وحارق مهجتي بالنار. رفعت شعار محبة وخوف مع استسلام، وراحت جدتي وراحت معاها النخوة والأحلام. بقينا بعدها أيتام، ونضرب للديابة سلام، وبنبوس إيدها ونرحب، ونرسم قلب بيرفرف في ظل حمام. يا خلف عار، ومين خلى النهار بالجام، وهبت الدار لديب غدار، وقلت ليلى بنوتة بتوب باهت ما تفهمش في أخد الطار.